Salut mes chouchous، وشراكم مع رمضان؟ Ça va؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ ما بقاش، قريب يروح ان شاء الله ونتوحشوه. البنات، la dernière fois كي درت معاكم live، شفت la plupart منكم سقسيتوني على الكلف، الدسه، les taches brunes، enfin كل واحد كيفاش يعيط لها. قلت ولا غير ندير عليها فيديو هكذا باش يستفادوا كامل. قبل ما نبدا هاد la vidéo البنات، كتروا لي من j'aime هكذا باش تتبارطاجا la vidéo، يستفادوا بزاف ناس. واش نقول لكم من الاخر البنات، حبيتكم كامل نهار العيد ان شاء الله تكونوا وجهكم يبرق كي المرايه. Alors عندي واحد السر، واحد الزيت انا نسميها زيت المعجزه. شوفوا البنات، هاد الزيت ça fait bien longtemps وانا نستعملها، ما نكذبش عليكم، لقيتها مليحة كتر من كامل les crèmes اللي سيتهم. هي زيت اللوز الحلو وكاين زيت اللوز المر. شوفي واش نهضر عليها، واش نعطيك les bienfaits تاعها، ما نقدرش نعطيها حقها. و en plus لقيت بزاف ناس ما طاوهاش حقها، ما هضروش عليها كيما يلزم الحال. Alors انا قلت ندير عليها فيديو هكذا يستفادوا البنات، وراو قريب العيد ان شاء الله. اللي عندها هاد المشاكل تاع الكلف، تاع les taches، تاع تلقى حل ان شاء الله. ومنا العيد بقاو غير 15 jours ترجع لي الخبر. شوفوا البنات، هذا الزيت تبدا تعطيك نتيجة من الاسبوع الاول، من الاسبوع الاول تبداي تشوفي فرق في وجهك هكذا. شوفوا الزيت هادية تصفي لك الوجه بطريقة ماشي normale، تصفي الوجه، تنحي les taches تاع الشمس، تنحي les taches هادوك تاع par exemple وحده كان عندها الحب، يقعدوا هادوك les taches تاع l'acné، تنحي لك les taches تاع l'acné، تنحي لك ال bronzage. انا généralement في الصيف كي نروح هكذا للبحر نديرها بزاف، d'ailleurs هي نديرها tout le temps، mais في الصيف هذا هو الحل اللي نلقاه لهداك ال bronzage وهذيك الشمس تاع البحر وكامل. تصفي لك وجهك بطريقة ماشي normale، تنحي لك هادوك les rides الرقاق اللي يجوا تحت العينين. ما نقولكش نحي لك les rides الكبار الخشان، non، les rides هادوك الرقاق تاع كي نضحكو يجوا شوية les rides تحت العين، هادوك تنحيهم لك. واش تانيت تنحي؟ قلت لكم الكلف تاع زياده، parce que بزاف لي سقساوني la dernière fois من الكلف تاع زياده. كامل نعرفو وحده كي تكون enceinte يخرجوا لها les taches في رقبتها، في ال corps تاعها، وهادو كامل من la grossesse، الهرمونات كي يتبدلوا في ال corps. Alors هذا الزيت تنحيها لك على ضمانتي، parce que فيها la vitamine A و la vitamine E. La vitamine E يخي معروفه، d'ailleurs كامل نروحو نشرو مع ال pharmacien هادوك les comprimés اللي يجي فيهم la vitamine E باش نخلطوها مع الخلطات. لا لا، alors هادية في الزيت فيها ال vitamine E وال vitamine A. واش دير تاني؟ تحبس لك الحب باش ما يخرج لكش، ويلي عندها الحب تاني تتنقصه لها. قلت لك كيفية الاستعمال. شوفي، في الليل bien sûr وجهك يكون propre، تكوني démaquillée تي، غسلتيه بالصابون، وجهك راهو نقي، ولا درتي gommage ولا appliquيها في وجهك قطرات خفاف، وديري un petit massage، un massage هكذا circulaire، هكذا شغل دوري هكذا، تدوري وجهك، طلعي من الفوق للتحت هكذا، des massages طلعي من الفوق للتحت، وفي عينيك ديري هكذا تحت العينين هكذا des massages هكذا، و tapotez tapotez، surtout الا كانوا عندك انتفاخات ولا les cernes، tapotez هكذا légèrement. Voilà، هذه هي. وجيت نقول تاني و même على les lèvres، تقدري تappliquيها في les lèvres تاوعك باش يولو hydratés، و t'hydrater la peau، t'hydrater le visage، incroyable. والبنات هادي كي تداوموا عليها صدقوني ما تولوش تسحقوا fond de teint، ما تستعملوش le fond de teint. Parce que وجهكم يولي صافي. واش راكي حديري ب fond de teint؟ وجهك يولي صافي ويولي hydraté، surtout اللي عندهم la peau sèche، بشره جافه، ترطب لك وجهك. D'ailleurs كي تولي تشوفي وجهك هكا de côté في المرايه، تشوفي فيه la brillance، تحسيه باللي راهو مغدي، فهمتوني؟ انا وحده نستعملها surtout على جال الجفاف، عندي une peau très sèche و surtout ما نشربش الماء بزاف. هايلة ولا اروع. هذه هي البنات، قلت لكم زيت اللوز المر ولا الحلو. شوفوا، الحلو للبشره الجافه، la peau sèche، وزيت اللوز المر للبشره الدهنيه. Même البشرة الدهنية تستعمل الزيوت هادية، ماشي تقول لك انا عندي الزيت في وجهي، عندي une peau grasse، ما نستعملهاش. Si، الزيوت اللي تفرزهم la peau تاعك ماشي كيما الزيت اللي تستعمليها. لازم تغدي la peau تاعك كل يوم، لازم تغديها. هاي لك زيت اللوز المر وزيت اللوز الحلو. قلت لكم الحلو بشرة الجافة والمر البشرة الدهنية. شوفوا البنات، تقدروا تشرو n'importe quelle marque، mais انا je préfère للامانة هذه شركة الكابتن، وهذه ماشي تاع الجزائر، هذه صنيعة في مصر. هايلك صنيعة في مصر. D'ailleurs انا البارح شريت وحدة جديدة باش نستعملها منا للعيد. هاد اليامات abandonn يت وجهي، ما تهليتش كامل فيه، راني حساتو ناشف، ماشي صافي، ماشي hydraté. قلت نستعملها منا للعيد ان شاء الله. هاي لك جديده، وعلى بالكم هايلة لداخل، تحسوا فيها ثقيله، تحسي هكذاك، تحسي صح لوز مرحي. هاي لك تبان القرعة تاع سيرو رخيصه. قلت لكم الا حبيتو تشرو هذه الكابتن de préférence، وكاين تاني الهيماني، شركة الهيماني. الهيماني ما على باليش واش من بلاد، هذيك تاني تمليحه. En cas ما لقيتوش، تلقاو فيها هاد الطابع، اشروها على ضمانتي. بقاو لكم 15 jours، روحوا دوكا شروها، استعملوها منا للعيد ان شاء الله، رجعوا لي الخبر. قلت لكم une semaine تعطي نتيجة ولا اروع. قد ما نهضر عليها ما نعطيهاش حقها. كامل راكو تسقسوا شحال هادي دير، غير 20,000 وتشد لك كتر من شهر، parce que ديري شوية شوية وديري ماساج. 20,000 برك، ما تسحقينا لك خام تاع 2 ملايين لا 3 ملايين، هادي تكفيك، هادي تكفي وتوفي. روحوا سيوها وما تندموش. هادو هي البنات، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله. كتروا لي من les j'aime وتهلاو في روحكم. Bye bye.